هنعمل النهاردة مع بعض لوبيا. معايا كيلو لحمة وربع كيلو لوبيا نقعها لمدة ساعتين، وبصلة مقطعاها مكعبات صغيرة، واربع فصوص توم مفرومين، واربع كوبايات عصير طماطم، ومعلقة كبيرة معجون طماطم، والبهارات ملح وفلفل اسود. وهعمل معاها رز بالشعرية. معايا كوبايتين ونص رز بسمتي، ونص كوباية مكرونة شعرية، واربع كوبايات ونص مية سخنة، بس الافضل تضيفوا المية بالتدريج لان انواع الرز تختلف، ومكعب زبدة، وحوالي 3 معالق كبار زيت، والبهارات ملح وفلفل اسود. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة.